السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحيحتكم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي بخير وعلى خير. كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير ولقاكم في هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي. بدينا معكم الفطير ديالنا كما كتشوفوا، كنعمرو كويس دجاج. كاينه عندي الاخت ديالي، ايوا جلسنا بغينا نوجدوا الفطور، قلت نشارك معكم لقطات من الفطور ديالنا والنهار ديالنا كيفاش غادي ندوزوه وفين غادي ندوزو النهار وشنو غادي نديرو فيه. وكنقول لكم عواشركم مبروكه، ونتمنى هذا الشهر الله يدخلو بالصحة والسلامة وطولة العمر يا ربي للجميع، جميع المسلمين يا ربي، صغار وكبار، خارج المغرب داخل المغرب. كنشكر البنات اللي دخلوا عندي للقناة جداد، كنشكر البنات اللي كيدعموني، كنشكر البنات اللي كيشجعوني، كنشكرهم بزاف بزاف وكنقول لهم الهلا يخطيكم عليا. النهار ديالنا ديال هذا النهار نوجدوا الفطور ديالنا ونفطروا مجموعين، وديك الساعة نوضوا نديروا داكشي اللي قسم الله في الغداء. المهم النهار ديالنا غنشاركوه معكم كما هو، كما دوزنا غادي نشاركوه معكم. كما كتشوفوا وجدنا فطير، شوية الزيتون، confiture، الزيت، فريميج، عمرنا كويس داتاي. دائما عندنا جوج بريردات، براد حلو براد مسوس، سخنا واحد الرغيفات. ايوا المهم النهار ديالنا هو هذا، الصباح ديالنا كما بديناه معاكم كما هو كما. ايوا نتمنى هذا النهار يعجبكم ونكون خفيفة ظريفة على قلبكم. المهم بعد ما فطرنا دزنا باش نحضروا القطبان. هنا درنا شوية ديال الخضرة كتسلق باش نرافقوها هكا القطيبات، ندير شوية ديال الشلاضه. هنا راه اختي هي اللي كتوجد القامة، انا غير مونطيت الفيديو غادي نهضر فيه، هي قالت لك ما تهضرش. المهم خدينا هنايا القطبان اللي مقطعين وشلطات عليهم واحد البصيله، والمهم غادي تشلط البصيله مزيان عليهم. راه كيجيو بالبصيله بحال هكا والقامه ديالهم كيجيو زويونين بزاف بزاف. ايوا المهم نشاركوا معكم الغديوه ديالنا، نتمنىها تعجبكم يا ربي. وما تنساونيش في الدعم ديالكم، وما تنساوش في les commentaires ات دوك الزوينين، كنشكركم عليهم بزاف بزاف ونقول لكم الهلا يخطيكم علينا الصراحة بالفضل ديالكم والتشجيعات ديالكم باش القناة ديالنا غادا كتزيد القدام. ايوا هنايا الاخت راه كملات التشليضه ديال البصله، ايوا غادي دوز دابا ان شاء الله باش دير ليهم العطريه. كما كتشوفوا اول حاجة غادي تبدا بها هي الكمون، عندها واحد المعلقة ديال التحميره راه كتجي زوينة في القطبان. وغادي دير المهم حيت هنايا غير كنت كنفيلم حاطه لها التليفون ودابا عاد رجعت باش كنشوف. المهم هنا معلقه ديال الكمون، وغادي دير معلقه ديال الابزار، المهم معلقه صغيرة ماشي بزاف. وعاد دير واحد شوية ديال القزبر حبوب، ضروري من القزبر حبوب راه هو اللي كيجيب القطبان زوينين، وشوية د الملحة بطبيعة الحال. وغادي نرقدوا هذا الشيء ونخلوه مرقد واحد شوية ما بين ما طيب لينا شلاضه وطيب لينا داكشي اللي نوجدوه، نشعلوا الفاخر. غادي ندوزو ديك الساعة باش نعمروهم في القطيبات. ايوا قلنا نشاركوا معكم النهير ديالنا وكيفاش دوزنا وفين تغدينا في دارنا وشنو درنا للغدا. المهم كنشاركوا معكم النهار ديالنا كيفاش كندوزوه. ايوا هنايا هي الاخت راه جلسات كتشرمل القطبان، فيهم شوية ديال الزيت بلديه راه كتجي فيهم بنينه. وحنايا ما متوفرش عندي ديال الربيع الصراحة، راه كيجيو حتى بالربيع كيدار فيهم زوين، ولكن حنايا ما عندناش ما كنخرجش بزاف لل marché داكشي علاش. ايوا تسالا. ايوا هي هنايا شرملات القطبان، غادي دوز دير لقامه الكفتة حتى هي نفس لقامه حتى هي، يا شوية ديال الكمون وشوية ديال التحميره وشوية ديال الملحة. المهم العطريه ديال الكفتة كما داكشي اللي دارت في القطبان غديروا في العطريه في الكفتة حتى انا سمحوا لي بالعطريه في الكفتة، وحتى هي غادي تشرملها وتخليها واحد شوية. خليو داكشي ما بين ما راه الخضيره دايرين هكا تسلق. درنا شوية ديال الرز وشوية ديال البطاطا خيزو. المهم الشلاضه ديالنا المعتادة عليها، الشلاضه بالخضيره راه كتجي زوينة. ايوا هو هذا النهير ديالنا، هو هذا الغدا ديالنا. شاركنا معكم النهير ديالنا كيفاش دوزنا. الصراحة النهير ملي كيكونوا العائلة هكا مجموعين كيدوز نهار زوين. ايوا نتمنى هاد النهار يعجبكم وهذا الفيديو هذا. ايوا هنايا الاخت راه شرملات الكفتة حتى هيايا. وصراحة ما عنديش الربيع، بغيت ندير فيها شوية ديال الربيع، ولكن راني عادي نرجع نقلب الا لقيت واحد شوية غادي نحاول نقطعوه ونديروه فيها. ايوا هنا البنات راه خليناهم طلقوا مزيان، ودابا غادي دوز باش تعمر القطبان. هنا راه الخضيره كما كتشوفوا، الروز وكلشي داكشي تسلق. ايوا هنايا راه جالسة كتعمر القطبان. ايوا انايا خليتها اليوم هي مسكينه تكلفات بالغدا، انايا غير خليت ليها التليفون كيصور وخرجت انا عندي شلا شغالات تتقداو. ايوا كان عندي شي تخربيق مع النجار وداكشي علاش ما ساليتش انايا، وخليتها هي مكلفة بالغدا. وعاد نجي انا وعاد نصايب ان شاء الله شلاضه ونشارك معكم النهار ديالنا. المهم هذا النهار خفيف ظريف عليكم وعلينا، ونتمنى يعجبكم ويعجب جميع المسلمين يا ربي، وصغار وكبار. المهم هنايا القطيبات راه بدات كتعمرهم. صراحة واخا كندير القطبه للدراري ما عمرني شاركتهم معاكم، واليوم قلنا نشاركوا معكم هاد القطيبات ديالنا وهاد النهار ديالنا. نتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم، وكنشكركم بزاف بزاف على les commentaires ات، بزاف بزاف كنشكر كاع البنات اللي كيشجعوني ومتابعيني، كنشكرهم بزاف بزاف. المهم هنا القطيبات راه عمرو، الفاخر راه شعلناه. ايوا غادي نحاولوا دابا ندوزو باش نكملوا الكفتة حتى هي نديروها في القطيبات، وندوزو باش نوجدوا الشلاضه ديالنا اللي بقات. المهم هنا انايا بديت كنعمر الكفتة، انايا جيت وقلت لها انا نعمر لك الكفتة صافي قبل المجمر. هاد الكفتة غادي نديرها غير في البريصه بلا ما نديرهاش في الفاخر، حيت ما عنديش السفافد كثار، بغيت نحط كلشي في دقه واحدة ما نبقاش عاد نطيب وعاد نتسنى. الكفتة غادي نديرها غير في البانيني، راه حتى هي كطيب زوينة في البانيني. ايوا خليكم معنا ان شاء الله حتى نكملوا هذا الفيديو ديال هذا النهار، نهار خفيف ظريف زوين مجموعين. جات ملي كتجي الاخت الصراحة كندوزو نهير زوين، كنخرجوا هذا مع دابا هذا الحجر، هذا الشيء ما كاين لا خروج لا والو، داكشي علاش. ايوا هنايا نتمنى يعجبكم يا ربي. وانا كنعمر السفيفدات بالكفته كما كتشوفوا، راه قطعت الخضرة خليتها تبرد شوية، الخضرة اللي حيدتها من الكوكوت باربرا هي كتبان لكم. المهم خلينا الخضيره ديالنا تبرد باش ندوزو نديروا ليها لقامه ونديروها في الطبيصيل، والغدا ديالنا غيكون قرب يوجد. واختي راه هي كتشوي وانا كنعمر هاد السفيفدات. ايوا انا البنات غادي ندوز ان شاء الله من بعد ما نعمر الكفتة نديرها في البانيني طيب، غادي ندوز ان شاء الله باش نحضر معكم شلاضه الجرده. كما كتعرفوا راه كاع البنات تبارك الله دابا ما كاينش اللي ما كيعرفش يصايبها، ما كاينش اللي ما كيعرفش يصايبها، وما كاينش اللي ما كيعرفش يقاد شلاضه ديال الجرده. راه كلشي تبارك الله دابا الله يعطيكم صحتكم. وبالنسبة حتى اليوتيوب راه خلات كلشي الناس، بزاف الناس تعلموا بزاف ديال الحوايج، والناس اللي ما تيسميتو. ايوا نتمنى هذا الفيديو هذا يكون مزيان. هنا انايا غادي نبدا الشلاضه ديالي بعد ما خلطتها، غادي نبدا راني درت شوية ديال الروز وشوية ديال الذرة، شوية ديال الجلبانه، واحد شوية ديال الطون مع شوية ديال المايونيز. في الروز راه نسيت ما شاركتهمش معاكم. ايوا انا غادي نحاول نعمر ديك الزلافه باش نديرها في الوسط ديال الطبسيل وندور بها الخضيره ديالنا. صراحة كتجي هاد الشلاضه هكا زوينة وعائليه، بلا ما تقوي على قوة الطباصل وقوه ديري كل حاجة في الطبسيل، اللهم كديري بحال هكا وكلشي كياكل وكلشي كيتوصلوا الحاجة. الفريشطات راه كلشي كيهز بهم دابا. ايوا هنا البنات راني غادي نوجد الشليضه ديالنا. الشليضه راه كلشي تبارك الله دابا كيعرف يوجدها، ما عنديش الخص، ما كان الخص غادي نفرشو في الطبيصيل هو الاول. ايوا انا ندوز البنات نشرملو خيزو، نديرو ليه واحد شوية ديال الربيع وشوية ديال الحامض باش كيجي محمض كيجي زوين. اللي ما عندوش الحامض يدير الخل، ماشي بالضرورة غير الحامض. غادي ندير ليه واحد شوية ديال الملحة، déjà انا راه سلقناه بالملحه، غير نزيدو شوية وشوية ديال الابزار، راه كيعطي واحد المذاق زوين مع داك الحامض. شوية ديال الزيت بلديه صراحة كتجي زويونه، او اللي ما متوفراش عنده الزيت البلدية يدير غير الزيت العادية. ايوا هنا البنات انايا كنوجد الشليضه ديالنا، شوية ديال الملحة. المهم نحاولوا نحركوا، نفس الطريقة غادي ندير القريعه وغادي نديرها حتى الباربا بربيع وهكا شوية ديال الحامض وشوية ديال الزيت والملحه وشوية ديال الابزار. كلشي غادي ندير ليهم نفس، ما غاديش نكمل معكم باش ما نطولش عليكم الفيديو. المهم هنا غادي نديروا نفس الطريقة اللي درت الخيزو، غادي نديروا القريعه والباربا، الا البطاطا اللي ما عنديش ليها الحامض ندير لها واحد شوية ديال المايونيز وشوية ديال الربيع. ايوا هنا البنات انا بديت كنوجد نفس العطريه اللي درت في خيزو، غادي نديرها حتى هي حتى في القريعه بحال هكا. ونتمنى هاد النهار هذا نكون كل ما كنتقلش عليكم في الفيديوهات ديالي وما نكونش كنطولهم عليكم، ونتمنىهم يعجبوكم، ونتمنى هذا الفيديو ديال هذا النهار يكون عند حسن الظن ديالكم، ونكون حتى انا عند حسن الظن ديالكم. وكنشكركم بزاف بزاف على التشجيعات والهلا يخطيكم علينا يا ربي. هادشي اللي غادي نقول لكم، وكنتمناكم تكونوا ما نكونش صراحة الهلا يخطيكم علينا، وخليكم مع الفيديو ديالنا حتى نساليو الشلاضه ديالنا، شليضه ديال الجرده اللي غادي نرافقوها مع الشوا اللي كنديرو. المهم فيديو خفيف ظريف ونهار يكون زويون وتبارك الله من الحرارة وهادشي غير ديال الشلايض والشوا. هانتوما كتشوفوا بعد ما كملت الشليضه ديالنا، البطاطا مطيشه، شوية الخيار، خيزو، الباربا، القريعه، درت شوية ديال التكتوكه كما كتشوفوا. هنايا الاخت راه قربت تكمل الشوايه، انا غادي نخرج لعندها باش تشوفوا الشوايه، انا حطيناها حدا الباب. ايوا حنايا بدينا غادي نحطوا الغدا دابا، ما بقاش لينا بزاف ونحطوا الغدا ديالنا، ونتمناه يعجبكم ونكون خفيفة ظريفة على قلبكم ولا يخطيكم علينا يا ربي. شكرا بزاف على الدعم ديالكم، وشكرا على المشاركة في القناة ديالي، وشكرا على التشجيعات ديال البنات. وكنشكر كاع البنات اللي عندهم القنوات، كنقول لهم الله يسهل عليكم والله يعاونكم والله يكون معكم، راه مسيره موفقة لجميع المسلمين يا ربي. وهنا الكفيته راه درتها حتى هي كتشوى. المهم هنايا غادي نحط لكم الطويبله ديالنا والغدا ديالنا، نتمنى يعجبكم ونكون خفيفة ظريفة على قلبكم. هذه هي الطبيله ديالنا، شليضه مع شوية ديال التكتوكه، شوية ديال ال dessert، والمناضه ضروري منها، ولا اتاي ولا اللي قسم الله. المهم هادشي اللي قسم الله انا شاركته معاكم، نتمنى يعجبكم بزاف بزاف. المهم بعد ما غادي نتغداو ان شاء الله، غادي نشوفوا بقينا في الدار ودرنا شي حاجة للكاسكروط راه غنشاركوها معكم، خرجنا مشينا لشي بلاصة، المهم نشاركوا معكم النهار ديالنا. هنا بعد ما تغدينا فكرنا نوضو نخرجوا شوية، حنايا هنايا خرجنا، راه حنايا هنايا وسط الحومه والحي، تبارك الله الدنيا عامرة والبيع والشراء موجود وكل شيء كاين الحمد لله، اللهم لك الحمد. المهم خرجنا، اصلا حنا ما تغديناش بكري، ما تغدينا حتى لشي 4. انا مشيت لل dentiste، صيبت واحد الدرسه ما شكيت عليكم، وجيت من عند ال dentiste وقلت لهم يلاه نخرجوا. ايوا هنايا خرجنا البنات، المهم نضربوا دوره، نبدلوا الروتين ديال الدار شوية، نخرجوا نشوفوا الدنيا كيفاش دايرة. المهم نتمنى هذا الفيديو هذا يعجبكم، وراه نتوما عزاز علينا بزاف بزاف، وهادشي كنحطوا لكم ماشي كنهشوا عليكم ولا شي حاجة، كنبغيو غير نشاركوا معكم النهيرات ديالنا كيفاش كيدوزوا. ما راه بنادم راه الدار وداكشي راه ما نقول لكمش عليها. المهم هنا البنات نتمنى فيديو يكون خفيف ظريف، ونتمنىكم تدوزوا معايا واحد الوقيت زويون. هنايا انا دابا وسط حي السلام، انايا غادا طالعين للرباط. المهم نشوفوا فين ما مشينا غادي نشاركوا معاكم. مشينا جلسنا في قهوة راه نشاركوها معاكم، جلسنا غير في هكا في حدا البحر ولا شي حاجة، فين ما مشينا غادي نشاركوا معاكم النهار ديالنا كيما دوزناه. ايوا هنا البنات راه حنايا غاديين، هنايا تبارك الله الدنيا زوينة، وصراحة غير هنا في الجريدات الناس جالسين والله الا تبارك الله الدنيا عامرة، وواحد المنيضر اللي هو زويون بزاف بزاف. شوفوا هاد ال rond-point كي دايرة صراحة غزاله. ايوا البنات الهلا يخطيكم علينا، خليكم مع هاد الفيديو ديالنا ديال هاد النهار، نتمنى يعجبكم يا ربي. وشكرا بزاف بزاف البنات، كنشكركم بزاف بزاف، وكنقول لكم سمحوا لي لما تنجاوبكمش على les commentaires، راه غير الشطون وصافي، هادشي اللي كاين وما كاين حتى شي حاجة اخرى. زعما راه والله الا كيبقى فيا الحال ملي ما كنجاوبكمش، كنقول نسالي ونجاوبهم، نسالي ونجاوبهم، حتى كنلقاهم كثاروا شي شوية. داكشي علاش ايوا خليكم مع هذا الفيديو ديال هذا النهار، نتمنى يعجبكم. المهم هنا وصلنا وجلسنا في واحد القهيوه واحدة اقامه الصباح. صراحة الدنيا زوينة والدنيا غزاله مبرده والدنيا عامرة، راه مازال ما جديتش الناس على جنب البحر، راه الدنيا عامرة وتا القهوة عامرة. ما بغيتش نشد الناس هكا، نتوما عارفين الا وديت الناس ما تنبغوش نعيقوا. ايوا هنايا غادي ناخذوا عصير وناخذوا المهم كلها وشنو غادي ياخذ، وداكشي اللي خديناه شاركناه معاكم. ونتمنى هذا الفيديو هذا يكون تحفيزي للبنات، ونكون صراحة كيعجبنا بحال هكا نخرجوكم معنا من الدار، ماشي الواحد يبقى غير الدار والطبخ والطياب، راه شوية كيطلع في الراس مع هاد الحجر نيت، راه بنادم تقهر وغير الدار والطياب راه طلعت لي في الراس. المهم هنا خدينا عصير، خدينا قهوة، خديت انا حليب باللويزه والبنات خداو عصير. ايوا نتمنى هاد النهار هذا هنا غادي نساليو وغادي نرجعوا ان شاء الله في حالاتنا. هذه الاخت ديالي هي جالسة شاده تليفونها وهذه بنتي. ايوا المهم نهير خفيف ظريف زويون بزاف بزاف. ايوا نتمنى يا ربي يعجبكم. وهذه هي القهوة ديالنا بعد ما خرجنا من الدار. المهم جمعنا الدار شوية وقدينا وخرجنا. صراحة بنادم يضربوا البرد شوية والهوا ديال البحر زويونه الصراحة. ايوا كنا كنمشيو نتبحروا داكشي ملي تسدات الدنيا، الواحد يخرج غير يجلس بحال هكا في قهوة. ايوا هذا هو النهار ديالنا، حنا غادي ان شاء الله نشربوا القهوة ديالنا ومن بعد غادي نرجعوا في حالاتنا لدارنا. المهم هو راه خرجنا تلفنا النهار، تلفنا هرسنا الروتين ديال الدار. ايوا نتمنى يعجبكم. شوفوا تبارك الله الناس خارجين، والله القسم راه دابا واحد الضبابه وواحد الجو الصراحة مبرد. ايوا انا بعد ما شربنا قهوتنا حنا راجعين في حالاتنا للدار. المهم غادي نخليكم في هذا الاخر ديال الفيديو ان شاء الله، وكنقول لكم تهلاو ليا في راسكم وبسلامه عليكم الى فيديو واحد اخر ان شاء الله باذن الله. صراحة الهلا يخطيكم علينا بزاف بزاف، وبسلامه عليكم، الله يعاونكم، الى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله باذن الله يا ربي. وبسلامه هاد الساعة، وكنعاود نقول لكم عواشركم مبروكه، والله يدخلها بالصحة والسلامة وطولة العمر لجميع المسلمين يا ربي. الى اللقاء، وتهلاو ليا في راسكم بزاف بزاف.